ها هو يجول في وسط المدينة على عادته اليومية لملاقاة الناس. رئيس الحكومة رياض بيك الصلح، محمولا في ذلك اليوم من سنة 1951 بعد اغتياله في الأردن، ألقى التحية الأخيرة على أبناء البلد. مر أمامهم، لا هو تكلم ولا هم تكلموا. لم يستمع إلى همومهم ولم يشتكوا له كالعادة. لوحت الأيادي وداعا لنعش محمول على الأكتاف قبل أن يوارى في ثرى مسجد الإمام الأوزاعي بحسب ما أوصى. ابنة الاستقلال مشت خلف الاستقلال، إلى جانبها شقيقاتها لمياء ومنى تبكيان الوالد. هي علياء بكر البنات الخمس، برأس مرفوع كانت تلقي النظرة الأخيرة على والد صنع الاستقلال، وهي تدرك أنه مع فقدان لبنان لرياضه انتقل الحمل إلى كتفيها. وهل من حمل أكبر؟ بالأمس 16 تموز كانت ذكرى استشهاد أبي. كان بودي أن أسقي ذكرياتي معه دمعا ووردا، وأن أعتكف بصمتي لأستجمع أيامي الجميلة معه. أراد رياض الصلح للبنان أن يكون مشتل الحريات ومنبت الأحرار في هذا الشرق. علياء ورثت اسمها عن اسم عمتها التي توفيت صبية. كانت هي علياء بالنسبة لرياض، وعلية بالنسبة لأمها فايزة نافع الجابري الحلبية، ابنة شقيق سعد الله الجابري بطل استقلال سوريا عام 1943 ورئيس وزرائها. في رأس النبع في البيت المجاور للكلية العاملية كانت تعيش البنات الخمس: علياء، لمياء، منى، بهيجة وليلى، مع الجدة التركية الست نظيرة مفتي زادة والدة رياض بيك وابنة المفتي منذ الزمن العثماني. وكان البيت مشرعا للناس وفي حركة دائمة بين حراس وضباط، ولم يكن له مفتاح. تلقت الشقيقات تربية صارمة لكن تقدمية، فالبنات كما كن يعرفن في كل بيروت ورثن حب الموسيقى عن الأم عازفة البيانو وصاحبة الصوت الجميل تروي لمياء، وتعلمن العزف على آلات مختلفة. من جدتها ورثت علياء حب الشعر، كانت تستمع إليها وهي تقرأ شعر لامارتين. بدورها كانت علياء تقرأ لها الصحف اليومية من دون أن تفهم ما تقرأه، لأنها لم تكن قد تجاوزت بعد سنتها السادسة. هي التي خبأتها والدتها 3 أشهر بعد ولادتها، لأنها لم تولد شقراء مثل الحلبيات. يعني لما بتقعد مع عائلتها بتحسها هي صلحية بامتياز، وريثة رياض الصلح. لما بتقعد هي واخت من الاخوات، مثلا بتقعد مع امي حكي الحلبي، لما بتقعد مع خالتي لميا الكبيرة والقريبة عليها حكيهم انتيم على اساس بنت وبنت مع بعض. فحسب المحطة، حسب الشخص، حسب الموقف بتشوف طبعها. لا، ما بتصور انه طبعها سوري او حلبي ابدا او تركي، بس عشرتها لستها بأول الطريق، عاشت هي وستها بنفس الأوضة. وبعدين بعد ذلك ستي الله يرحمها ولدت يتيمة، فاللي رباها خالاتي الكبار بحلب، واللي كانوا دائما موجودين معنا هن كمان اهتموا بعائلية. فحسب
الشخص اللي عم بيقعد معك بيقول لك طبعه هيك، لا طبعها خاص بها. أولاد العاديون يحفظون قصة الشاطر حسن، ونحن تقص علينا جدتنا قصص أبي والاستقلال، وكيف تعرف رياض على الاستقلال وهو في 13 من عمره حين رمى قنبلة على عربية الوالي المستعمر التركي. كنت في 3 حين أدخلت إحدى المدارس الفرنسية، فاقتربت مني طفلة فرنسية وأعطتني شوكولا، فرميت الشوكولا بوجهها وضربتها على أنها الاستعمار، وكانت النتيجة أنني طبعا طردت من المدرسة من أجل الاستقلال. غير أن علياء ما إن أخرجت من مخبئها حتى أضحت الشغل الشاغل في بيت الصلح، لا سيما حين كان يزخر عند زيارة الخالات والأخوال بالموائد والأغاني الحلبية الشهيرة، حتى إن أمها كانت تصفها بالتي تلهي الدب عن عليء. كان رياض بيك يخاف على بناته خوفا شديدا، الوالدة لا، مع ذلك كان للتنزه أصول، وللذهاب إلى السينما وقت محدد، ومقهى بيبو كان يحجز بكامله حين يصطحب الوالد كبرى بناته إليه. حتى الشاليه الخاص بالعائلة في سان سيمون في منطقة الجناح كان مخصصا للتنزه والاستجمام وليس للسباحة. قرار كسرته البنات ذات يوم، وإذا بالوالد يفاجئهن باحتلاله التراس المواجهة للمسبح، فما كان عليهن سوى البقاء في مياه البحر حتى 6 مساء وهن يرتجفن من البرد. تتذكر لمياء أم الجدايل كما كان يطلق عليها والدها الذي كان يحلف باسمها. مع ذلك لم يكن رياض الصلح ليوصف بالوالد القاسي، كان كما تروي منى الأب الحنون والمرح، وقد أورثنا باقة من الوصايا كان دائم التذكير بها، فتربينا على وجوب أن نكون كتلة موحدة والاعتزاز بأنفسنا من دون أن نصاب بالغرور وعدم التملق أو الشكوى، بل أخذ حقوقنا بأيدينا. والأهم أنه علمنا حرية الكلمة، فحتى ونحن صغيرات كان يقبل النقاش، وهو الذي أمضى أيامه في مناقشة أهل السياسة والصحافة فضلا عن كبار الزعماء. كان يستقبل براسنا بقى المريدين فأوقف على البلكون، قال لها شايفي هيدا الزلمة جاي هونيك؟ قالت له ايه؟ قال لها هيدا جاي بده يعين ابنه بالدرك، إذا تركته أنا يطلب مني يقدم طلب بده يكون مقهور كل عمره، إنه طلب. هيدا الرجل عنده كرامة، لازم نشعره إنه نحن بحاجة لابنه بالدرك، ما تذلي حدا، لازم السياسي ما يذل حدا، ما يخلي حدا يطلب. قالت لي فعلا وصل هالرجل اسمه أبو مدري شو، طلع فيه رياض بيك قال له يا أبو فلان جيت بوقتك، بدي أنا كنت روح أبعث وراك، قاعدين نفتش على ناس شباب مثل ابنك للدرك وما عم نلاقي، شو بتعطينا ابنك؟ قال له يا بيك نحن بأمرك يعني شوف كانت قديش كان في خلق في السياسة. كان يردد علينا دائما أنه من المستحب أن نكون قساة مع النفس مع أنفسنا، وأن نتسامح مع الناس، وعاملوا الناس حسب ظروفهم، وعاملوا أنفسكم حسب الأحسن. هكذا كسر رياض بيك عند بناته صورة المرأة المستسلمة لذكورية مكرسة في الشرق، ربما لأنه لم يرزق صبيانا. كان يخصص لكل منهن ربع ساعة يوميا للاستماع إلى همومهن والاطلاع على مسائلهن الشخصية، فكان حازما في أمور
ومنصاعا في أمور أخرى كمشاوير كانت البنات يطلبنها فيترك سيارته وسائقها بتصرفهن ليستقل التاكسي شأنه شأن أي مواطن. لكن الحديث في السياسة كان مع علياء وحدها، وحتى أنه صحبها ذات يوم وهي بعد صغيرة إلى البرلمان لمتابعة إحدى جلسات الافتتاح. ويحيط بالأمور من جميع نواحيها، لكنه كان أيضاً خارق الشجاعة مقدام، أي أنه يعرف المخاطر ولكنه يغشاها ولا يخشاها. هو صاحب الفضل في تشجيعه لها، لأنه كان يناديها كما هو معروف علي بيك، بمعنى أن لا تبقى في حدود المرأة الشرقية المحجمة عن الأدوار العامة. دائما كان يرضي لها فضولها لما تسأل أسئلة سياسية، حتى أحيانا كانت تجادله ببعض القرارات اللي يتخذها، تبعت له برقيات احتجاج أو تكتب له أو تقول له مثلا الغرض الشيء الفلاني عجبني، الشيء الفلاني ما عجبني، ويجاوبها، وطبعا بالنتيجة يقنعها بس ما يزعل منها. مع هذا لم تكن لمياء ومنى بعيدتين عن أجواء السياسة والسياسيين في ذلك الوقت، وقد عايشتا الاستقلال فترة من الزمن قبل 22 من تشرين الثاني عام 1943. كان الاستقلال أشبه بالابن الوحيد المدلل لدى والد حول بيته إلى خلية عمل واجتماعات لمناهضة الاستعمار. كنت أكره الاستقلال وأغار منه، لأنه كان ابن البيت المدلل. أبي يغيب عن البيت من أجل الاستقلال، نحرم من حنانه وهو في السجون والمنافي من أجل الاستقلال، فتزوج وحل الاستقلال ضر على زوجته، أنجب وكان الاستقلال منافسا لبناته. أنا كنت أسمع من أمي أنه كانوا ينزلوا بمظاهرات مع بعض ضد الانتداب الفرنسي على الأيام. كانت تقلي أنه مرة الفرنسيين بعتوا السنغالية، وقتها كان في فرقة سنغالية من قوى الأمن اللي يبعتوها على لبنان، وكان كتير أثرت فيهم للبنانيين إنه كيف معقول إنه يردون السنغالية. بتعرف إنه هن كانوا يعتبروا حالهم أهم من الفرنسوية حتى اللبنانيين، كيف معقول إنه يبعتوهم. وكانوا بهالمظاهرات موجودة عليا وإخواتها وأمي. كان أنا معروف علي إنه مغرومة ببول كالون. بول كالون ابن أخت جورج نقاش وفرنساوي، فعليا لمتني قالت لي كيف بعد الاستقلال بتقدري تنغرمي بواحد فرنساوي؟ ما بعرف كيف. نحن لما كنا بالمدرسة وقتها صار الاستقلال، وكنا نعمل مظاهرات ضد الفرنسيين اللي احنا بمدرسة فرنسية، وكانت المظاهرات يجوا الشباب من مدرسة الشباب ليجتمعوا لعدنا، ونطلع نحن ونمشي كلنا بالطريق، تيجي المديرة تتوقفنا نطلع كلنا، يعني رغم انه المديرة كلنا كان وعليا من اوائل الناس اللي كانت، ما بعرف إذا عندي صور فيها المظاهرات اللي كنا نقوم فيهم، بس عشنا يعني بنحس حالنا الاستقلال اللي احنا عملناه. درست علياء في الليسيه فرنسي العلمانية في بيروت قبل أن تنتقل إلى الجيرلز كوليدج إنجليش في الإسكندرية لتحصيل علمها الثانوي. هي كانت مفاجأة وصول علياء ومنى للمدرسة، كان اسمها الانجليش جيرلز كوليدج EGC بالاختصار، وهي مثل الVC يعني الفيكتوريا كوليدج، ومعروفة الفيكتوريا كوليدج يعني مشان مدرسة المهمين، الناس المهمة. بعتهم رياض بيك الصلح علياء ومنى تتعلموا انجليزي، ومنى كانت معي بالصف وعلياء كانت بالفيلو، وكانت بتتابع الفيلو في الليسيه فرنسي في الوقت ذاته يلي بتدرس فيه لغة انجليزية وبتاخد شهادة الثانوية العامة باللغة الإنجليزية. يعني عم تعمل مجهودين مش مجهود واحد. كانت ذكية بقى، الكلنا
كلنا كنا حواليها نحب نسمع على عليا نشوفها، وهيدا يعني من وقتها كنت تشعر إنه عليا عندها شيء، ما بقول بزيادة عنا كلنا، بس في عندها شيء مختلف، عندها دور تلعبه وبلشت تلعبه من هي وبالمدرسة. لم تكن في الليسيه تلك الطالبة التي تهتم بدروسها فقط. فكرها كان يذهب دائما صوب فلسطين والقضية الفلسطينية. أرادت أن تناضل على صورة الوالد ومثاله أيام الاستقلال، نصرة لفلسطين وللأمة العربية من محيطها إلى خليجها. في أحد الأيام تقدمت رفيقاتها في المدرسة في تظاهرة لاقين بها مجموعة من حزب النجادة وحزب الكتائب. مشت إلى جانب نادية حميدي تويني لاحقاً، ولمياء زكور ابنة ميشيل زكور، وسعاد طبارة. كانت تصرخ وهي ترتدي معطفاً من الأخضر الزمردي: فلسطين عربية فلتسقط الصهيونية. هي التي كانت دائما تردد، وأولئك الصديقات كما الشقيقات: يا ظلام السجن خيم إننا نهوى الظلام. النشيد الذي كتبه الصحافي السوري نجيب الريس في سجن جزيرة أرواد عام 1922. كانت هناك قضيتان تحتلان عقلها وقلبها. القضية الأولى القضية الفلسطينية، والقضية الثانية القضية اللبنانية. القضية الفلسطينية قضية شعب سرق منه وطنه، فهو يناضل في قضية حق من الدرجة الأولى. والقضية اللبنانية هي كيف يكون هذا الوطن العربي مثل العالم، لا مع العالم ولا ضد العالم. كانت منذ الوعي الأول استثنائية، لامعة، أنيقة، تتظاهر في الشارع من أجل الشعوب، شعب فلسطين، شعب الجزائر، وكل شعب مقهور. كانت تقفز من ولادة استقلال إلى العمل من أجل استقلال عربي آخر. بهالعمر يمكن كان عمرها 19 سنة أو هيك شيء، كانت عقلها مش بتاع 19 سنة، عقل بنت عمرها 29 سنة، واهتمامها بالسياسة، في حين البنات كلهم كانوا بيهتموا أكتر بالاجتماعيات. يعني هي مهتمة بالسياسة، بالحركة العربية، بالقومية العربية، باللي بيصير بالعالم العربي، التطورات اللي عم بتصير. وكانت بتتوقع اشياء صارت، بتقول العرب حيصير عندهم سلسلة من الانقلابات العسكرية، وصارت. وكل كتاب هلا قد بتقرا عليها، مش كفايه اللي مديونهم لنا، كمان انت بتحطي عليهم شويه طول طول عليه على ليبريري، يعني دايما بالمكتبه. وقت كان رئيس وزاره صادر مجله مهمه كثير وقتها، ونحن زعلنا طبعا، بعثنا له برقيه احتجاج انه كيف بتقفل هالمجله هيدي. اجى الظهر زعلان من السرايا انه باي حق انتم بتتدخلوا، انا بدخلكم باموري بس ما معناتها تعترضوا علي. قالت له عليا انت اللي علمتنا على حريه الراي. سكت، قال طيب معكم حق. قالت يوما: تربيت على أن لبنان هو وطني بحدوده وخصوصياته، وصفاته ليست موجودة في أي بلد عربي آخر. لم نفكر يوما أنه عمل للرجال أو لناس أكبر منا أو أهم منا، وكنا نعتبر أن الذل يطالنا إن طال أحدا من العرب. رافق العمل السياسي مسيرة علياء منذ ظهورها الأول ناشطة في مكتب فلسطين الدائم عام 1948 إثر اجتياح إسرائيل للقدس الغربية،
إلى مقاعد الجامعة الأمريكية في بيروت، وحتى في جامعة أكسفورد في بريطانيا التي التحقت بها سنة 1952 لدراسة الصحافة، حيث كانت ثانية أو ثالث فتاة عربية تلتحق بها. I first met Alia El-Salah at Oxford in, I think, 1952. I think she was only the second or third Arab girl to study at Oxford, so she was something of a rarity, attracted a lot of attention. She was an attractive and lively girl, and she had a lot of admirers. Now, I think she came shortly after her father's death in 1951, and she was, of course, much affected by her father's death. إنه صباح 16 من تموز عام 1951. ركضت الأم فايزة خلف زوجها، لكنها لم تلحق به وهو منطلق في سفر إلى الأردن. توجست شراً، وقد نسي عادة كتابة إحدى الآيات القرآنية على دفتر معلق خلف الباب كلما أراد السفر. في الإسكندرية استفاقت علياء ذلك اليوم على حلم مزعج ما لبث أن تحول إلى إحساس أنها ستفقد والدها. الإحساس بدوره أضحى يقيناً. In her dream, in her nightmare, she saw the front page of Al-Ahram, and there was a great banner headline saying, Riyad al-Sulh killed. And the next morning woke up and laid out her prayer mat for the morning prayers at 6 a.m. And at that moment, the headmistress of the school came into her room and said, get dressed at once, come down to the hall. And of course, she knew that something terrible had happened. And in the hall, she found the consul in tears. Everybody was in tears. And they sent a special plane from Beirut to take her home. And on the plane, to accompany her was a young Egyptian journalist, young Egyptian reporter, Mohammed Hassanein Haikal. And he sat next to her, let's say across the aisle, and she glanced across. He was opening the Ihram, and there she saw the same headline, Riyad al-Sulh killed, except they added in Amman, exactly the headline she had seen in her nightmare. اغتيل رياض الصلح. الساعة يمكن 3:30 بعد الظهر، كان في سكرتير عند الوالد اسمه حسن باشو، ما له بالعادة يجي لعنا الساعة 3:30 بعلي. لما شافته والدتي جاية قال في شي خبر عاطل الهيا، مجيئه بهالساعة مش طبيعي. ولقيت ماما طلت، دخل حسن باشو علينا وبلغنا الخبر. في عمان قتل رئيس حكومة لبنان، أول المشتبه بهم الحزب السوري القومي الذي كان قد اتهم الصلح وهو رئيس حكومة بقرار التوقيع على حكم إعدام زعيمه أنطونس عادي. عادت علياء مفجوعة يرافقها قنصل لبنان في الإسكندرية روبير خلاط على متن طائرة خاصة. في البيت العائلي في رأس النبع بنات رياض الصلح كن منهارات. وحدها علياء كبتت مشاعرها. تذكرها صديقتها لمياء زكور بسترس واقفة إلى جانب البيانو تقرأ ما كتب عن ذلك اليوم المشؤوم في الصحف، وتتابع كيف سالت الأقلام برثاء والدها. وقد سال دمه على قميص علق على جدران المنزل. وقفت لمياء ومنى تحته تبكيان الوالد. خلف النعش مشت البنات الثلاث، وما من بنات كن يمشين خلف النعوش، كن السباقات، وقد برزت صورهن في الصحف والمجلات المحلية والعربية. كانت علياء الأكثر تماسكا بينهن، فمن في النعش ليس والدها فقط،
هو والد الاستقلال. ووالد الاستقلال يجب أن يعاقب قاتله. هكذا اجتمعت حسرة الابنة وحسرة الثائرة لتنقض علياء على رئيس الجمهورية بشار الخوري وتصرخ بوجهه متهمة إياه بقتل والدها. بعد سنوات وإثر الحادثة كتب الرئيس الشيخ في مذكراته: ووقفت أؤبن رياض الصلح والمذياع أمامي، وعلى مقربة مني بناته يهمهمن ويلتفتن شذرا وعيونهن تقدح شررا وكأنني أنا الجاني. وكانت أن مرت سنوات لتكتب علياء في رثائه في 18 كانون الثاني يناير 1964 تحت عنوان: يا أكرم الراحلين، كنا أطفالا عندما التقى الرجلان، فكان لهما موعد مع القدر، وللبنان موعد مع الحرية. كنا أطفالا ولم نكن لنفهم هذه اللقيا ولا رفقة الجهاد هذه، بل كانت أفئدتنا الصغيرة تتقد غيرة وحقدا على رفيق الجهاد الذي أصبح شريكا أكثر من مناصف. وهذا الحقد أمر طبيعي، وقد قيل قديما: وكل فتاة بأبيها معجبة. وكبرنا نحن وفهمنا أن لقاء الرجلين كان القدر المرسوم، وأن الشيخ بشار الخوري لم يكن رئيس جمهورية تشرين صدفة، بل إنها حتمية التاريخ التي اختارت للاستقلال أبا. فرغ البيت من ركن البيت، وكان الاستقلال قد تحقق. باني الاستقلال لم يكن قد أكمل بناء منزله الخاص على أرض اشتراها وزوجته في الأوزاع عام 1948، فكان أن أكمل بقرار ملكي من العاهل السعودي الملك عبد العزيز آل سعود، مفوضا إلى الحاج حسين العويني الإشراف على إنهاء بناء ما عرفه ويعرفه أهل بيروت بقصر الرياض، وقد سكنته عائلة الاستقلال منذ عام 1961. حركة الزوار القصر لم تهدأ بعد اغتيال رئيس حكومة لبنان. بقيت أبوابه مشرعة للاستقلاليين والرفاق القدامى. أنا بتذكر أنه بعد استشهاد رياض الصلح ما كان يمروا 22 تشرين الثاني هالموعد هذا، هالذكرى هيدي، ذكرى الاستقلال، إلا ما الوالد يروح يزور بيت الصلح، أرملته وبناته يزورهم فقط للتأكيد على هذا العاطفي وعلى الألفي اللي كانت موجودة بين بيير جميل ورياض الصلح، والتأكيد على التواصل بين العائلتين حتى مع مرور الزمن. غادر الوالد إلى الأبد تاركا وراءه استقلالا وميثاقا يافعين. خرج الانتداب الفرنسي، لكن الوقت لم يكن قد سمح بعد بتكريس تلك الحالة الجديدة بين المواطنين. هكذا كان على علياء أن ترعى نبتة زرعت للتو. بالنسبة لها 43 كان تجربة هائلة ومهمة جدا، لأنه دائما كانت تشوفها تقيسها بحلم مؤسسيها وتقيسها بالمنظار المحيط فيها. فكان حزبها الأول ميثاق 1943، وكان هاجسها الأول ميثاق 1943، واعتبرت نفسها أنه هي حارسة الاستقلال، خادمة الاستقلال، بس ما قالت أنه حارسة الاستقلال، مين بيسترجي يمثل الاستقلال أو يحكي كلمة أو شيء من هالنوع. وهكذا انطلقت بحياتها وقد ورثت خدمة الاستقلال ووجوب حراسته. هي التي رددت دائما: الاستقلال ولد في بيت أبي، لكني لست شقيقته بل خادمته. كان والدي يقول إن الحرية ليس لها جدران بل لها سقف،
هذا السقف هو ديمومة الوطن، ويجب ألا نفقد هذا الوطن، لأن السقف هو العدالة والحق والكرامة. نحن في النهاية ثقبنا السقف فانهد علينا. نحن لم نعرف أن نعايش الحرية. خطبت علياء الصلح إلى الأمير سلطان بن عبد العزيز في عام 1953، إلا أن الخطوبة لم تنتهي بزواج، على عكس شقيقتها منى التي تزوجت من الأمير طلال بن عبد العزيز، ولمياء التي اقترنت بالأمير عبد الله العلوي ابن العاهل المغربي الملك محمد الخامس، لتتزوج بهيجة من الدكتور سعيد الأسعد، وفيما بعد أصغرهن ليلى من ماجد صبري حميدي. دليل على أن رياض الصلح بالفعل لم يكن يميز بين بلد عربي وآخر، كان عربيا يقبل كل عربي، وهذا الجو وهذا المدى أثر على بناته وعلى ثقافة بناته. عندما كانت تسأل في بداية الصبا عن فارس أحلامها كانت تقول: هو الرجل الذي يستأذن التاريخ ليغازلني، كما كان والدي يستأذن التاريخ ليدللني. عام 1955 تزوجت علياء من الصحافي الفلسطيني ناصر الدين النشاشيبي رغم فارق السن بينهما. عاشا لفترة في بناية حمزي في شارع فردان، وقد أثمر هذا الزواج فايزة ومن ثم رياض، لتنتقل العائلة فيما بعد إلى السكن في القاهرة، حيث عين الرئيس جمال عبد الناصر ناصر الدين النشاشيبي واحداً من رؤساء تحرير صحيفة الجمهورية المصرية. حين وطئت علياء عتبة البيت في مصر، يحكى عن سنين سوداء حاولت إخفاءها خلف وجه دائم الإشراق. قبولها بالزواج من ناصر النشاشيبي أساسه هذه التربية الخاصة التي تربت عليها في بيوتها، أن الكتاب والصحفيين وأصحاب الصوت مهمون أيضا كالوطنيين وكالسياسيين الكبار. الحقيقة نحن كنا نلاحظ أنه بحضور ناصر النشاشيبي علياء كانت تقريبا أكثر الوقت صامتة، ما تفتح تمها تقريبا، لا تتفوه بكلمة بحضور ناصر. ناصر لا يترك مجال لأحد، وهي لا تحرص على أن تتحدث بحضوره. ما كانتش سعيدة زوجيا، إنما كانت سعيدة من عيشتها في مصر، كانت بتحب مصر وكانت تعرف ناس كتير وكل الناس كانوا بيحبوها. في العاصمة المصرية حيث سكنت عمارة ليبون أحد أفخم مباني الزمالك، لم تكن ابنة الصلح لتترك السياسة والهموم الوطنية والعربية، ولعلها بفضل شبكة علاقات واسعة جمعتها بسياسيين وصحفيين كانت على تماس دائم مع التطورات، محولة منزلها إلى صالون سياسي عن قصد أو ربما عن غير قصد. ما أرادت يكون بيتها صالون سياسي، لكن تحول من حيث لا تريد أو لا يعني تخطط إلى أنه يصير صالون سياسي. لازم أي مسؤول عربي من جيل يعني من السلالة الثانية لمرحلة الأربعينات، يلي مرحلة الاستقلال في العالم العربي والتحرر يعني الوطني، كان يحرص أنه لازم يشوف بنت رياض الصلح. هناك تعرفت إلى الأخوين مصطفى وعلي أمين الصحفيين الشهيرين اللذين سكنا المبنى نفسه
حيث كانت تقطن، وإلى الصحافي محمد حسن هيكل الذي التقته من دون أن تتعرف إليه في الطائرة يوم مقتل والدها. معهم ومع آخرين من رموز الحكم الثوري الناصري كان محور الأحاديث في تلك الحقبة حرب السويس التي حصلت بعد قرار الرئيس جمال عبد الناصر تأميم قناة السويس مدعوما من الأمريكيين، إضافة إلى ثورة 1958 التي عصفت بلبنان، حين اتهم الرئيس كميل شمعون بالانحياز إلى حلف بغداد ضد المد الناصري ورجالاته في لبنان، ومنهم الرئيس صائب سلام. كانت علياء من المعادين لسياسة شمعون، ومع هذا كانت تواجه وبشراسة زوارها المنتقدين له والآملين بموعد قريب لضم لبنان إلى الجمهورية العربية المتحدة. وتروي علياء قائلة: كنت في مصر وكانت بيروت تحترق، كانت الأحاديث تدور أمامي حول ضم لبنان وتكسير رأس كميل شمعون، لكنني وقفت في وجههم وقلت لعبد الناصر: الذين قالوا لك إنهم يستطيعون ضم لبنان غلطانين. عليا وجدت الشيء المهم الأساسي في التاريخ العربي وفي الحاضر العربي. مصر ليست قطرا من الأقطار العربية، مصر هي القطر الممتاز، هي مصر المسلمة القبطية. الأقباط كانوا أساسيين في الاستقلال. كانت حينها ابنة رياض الصلح التي انتقلت إلى القاهرة. لم تكن علياء الصلح بعد، مع ذلك لعبت دورا بارزا مع بعض كبار القادة والمسؤولين العرب والأجانب. حاولت أم رياض تلوين أيامها بلقاءات مع فنانين أمثال محمد عبد الوهاب، أم كلثوم، وجارتيها صباح وفاتن حمامة، وفيروز حين كانت تزور القاهرة، جامعة إياهم إلى موائدها بين الحين والآخر. كمان ما كنت أتركها أبدا بمصر، كنا أصحاب كتير، أنا كنت أحبها كتير كتير. هي كانت جارتي في نفس العمارة اللي كنت أسكنها في الزمالك، هناك كنت بشوفها. وطبعا كانت وقتها متزوجة من الكاتب الأستاذ ناصر النشاشيبي، فكان بحكم إن كان في علي أمين في العمارة وكنا بنشوف مصطفى وعلي وكل الصحفيين دول، فاتعرفت على ناصر وبالتالي اتعرفت على عليا. دايما كنا نقول لها عليا. كانت عندها يعني وش مريح صبوح، ما فيهوش أي حاجة مصطنعة، لا في إحساسها ولا في كلامها، وأنا بحب الناس الطبيعيين خالص. في القاهرة تعرفت لأول مرة إلى ياسر عرفات، وكانت جمعتها لقاءات ومناقشات متعددة مع عبد الناصر. يومها كان عرفات رئيساً لاتحاد طلبة فلسطين، وكان يتردد على زوجها المقرب من النظام. وبين هذا وذاك لعب الدور الوسيط في إخراج القيادي الفدائي محمد يوسف النجار الملقب بأبو يوسف من السجن، وقد تركت آثار التعذيب بصماتها على يديه. كيف تعذب الفلسطينيين؟ سألت علياء عبد الناصر. حب يكرمها عبد الناصر، نزلها بأول غواصة مصرية، كان جايبين غواصات مصرية جديدة، نزلها بالغواصة. وبتقول هي إنه الغواصة حدا بينزل بتابوت. فكنا عم نتفرج أنا وياها فيلم بباريس، وقالت لي يلا بدنا نظهر. بعدنا فايتين على الفيلم قالت لي بتذكرني بالغواصة اللي فت فيها أنا وعبد الناصر. قلت لها أنت ركبتي غواصة مع عبد الناصر؟ قال إيه، أنا عبد الناصر حب يفرجيني على السلاح الجديد اللي مصر العربية وقت عم تعيد تجهيز جيشها فيه، فركبني بغواصة. أعتقد أن المنطلق علياء صلح ورؤيتها للعالم الآن منطلقة
مفهوم عروبي وقومي، رغم أنها كانت شديدة الحب للبنان واحترام التعددية في لبنان والتعايش والتوازن الداخلي الدقيق، إلا أن نظرتها العامة كانت تنطلق من النظرة القومية. وبما أن القضية الفلسطينية هي الجرح العميق في جسد العرب جميعا، فحقيقة كانت علياء الصلح ملتزمة التزام شديد إلى حد التعبد في القضية الفلسطينية. في العاصمة المصرية أيضا التقت حافظ الأسد في إحدى الاستراحات الملكية التي كان يسكنها عم أمها إحسان الجابري، رئيس الوحدة الثلاثية بين مصر واليمن وسوريا آنذاك في القاهرة. إليه كان يتردد الأسد برفقة مصطفى طلاس وزير الدفاع فيما بعد، المتزوج من لمياء الجابري ابنة خال أمها فايزة، وهي تروي أنها وجدته يفهم كثيرا ودمه خفيف جدا. عندما التقينا معها في القاهرة كان معي الرئيس حافظ الأسد وعرفته عليها، قلنا له قريبتنا عليا صلح، قلت لها كمان لا عليا هذا صديقي كان يومتها نقيب، سيكون له مستقبل في سوريا. فقالت لي إذا كان صار رئيس أنا بدي أعمل أول مقابلة. شكلت تلك اللقاءات بداية لدور سياسي لعبته علياء فيما بعد أكثر عمقاً وأجدى نفعاً من نقاشات الصالون السياسي، دوراً أراده لها كثيرون. لكنها حقبة ما لبثت أن انتهت بعد 9 سنوات بطلاقها لتعود ابنة الصلح إلى بيروت عام 1964 مع طفليها فايزة ورياض، حيث ستحارب بالقلم بعد الكلمة وتسخر علاقاتها لخدمة استقلال أرادته مكرسا في لبنان وشاملا في جميع الدول العربية. دخلت الصحافة صدفة يقول صاحب النهار غسان تويني، لكن العديد من الأصدقاء كانوا قد حثوها على الكتابة. رفضت، ربما كي لا يقال إن زوجها الصحافي الشهير يكتب لها مقالاتها، وربما لأنها لم تكن تشعر بعد بالدافع إلى صياغة الأفكار كتابة. الحقيقة عليا كان صديقة، كنا مجموعة أصدقاء، يعني سواء أصدقاء سياسيين وأصدقاء شخصيين. يعني السياسي دايما بدها تسكن بالثقة الشخصية والمحبة الشخصية، فصارت كالتحدي. يعني كنا سوا عم نخوض معركة ضد التجديد. قال أنا بدي أكتب. قلت له شو بدك تكتبي؟ قال إيه بدي أكتب بس بتنشر لي؟ قلت له إيه افتتاحية. قال خلص بكرة بجيب لك المقالة. قلت له لا ما بتجيبي شيء، بتجي بتقعدي هون بتسكر الباب عليك حتى ما حدا يفوت ويزعجك وحتى نتأكد انك انت كتبتي تقريبا. والحقيقة بقوا الكل يشكوا لما كتبت المقال الأول أنا ضد، إنه هي اللي كتبت. بلشت بالبلد الإشاعات إنه جايبين علي الصلح بيحطوها واجهة يعارضوا بوطة ضد الشهبية. يعني مرة هيك خطر ببالي، بعدين اعتبرتها إهانة إنه ننشر الأصل ما قالتها بخطة حتى يصدقوا الناس. شي يقولوا ميشيل أبو جودة، شي يقولوا لويس الحاج، شي يقولوا أنا، شي يقولوا صدفة أو غير صدفة، في جميع الأحوال أقفل باب النهار عليها ذات يوم وخرجت منه سيدة صحافية في عالم من الذكور، والباكورة أنا ضد. سيدي الرئيس، أنا ضد التجديد لأن التجديد ضدك. وهل تقبل أنت ابن لبنان أن يقال إن في لبنان قحطا في الرجال وإنك الوحيد الأوحد؟ وهل تقبل وأنت رجل دولة أن يقال إن الرجل ترك الحكم ولم يترك دولة، بل آلة حكم معقدة مرتبطة بشخصه؟ وهذه أسوأ تركة. سألوها أنا
من أنت؟ فقالت: من أنا؟ أنا من آل الاستقلال. وصار تعبير آل الاستقلال على حد قول غسان تويني وكأنه شعار حزب. أين منه الأحزاب التي ورثت صيتها وكأنه إرث عائلي؟ وتلك التي استقطبت مقالاتها من شواطئ لم يكن لآل الاستقلال فيها منبت ولا حليف. عليا خصوصا أنه عندها هيك الأنا شيء مهم جدا بشخصيتها وبيلبق لها. قلت أنه كتبت لأنه هلا أنا عم تغط أنا بمحبرة التاريخ، كتبت كأنه الاستقلال ملكها والحرية ملكها وأنه هي نبية هالقضية. محبرة التاريخ إرثها وتاريخها يعني مثل ما قلت. تروي علياء أنها قدمت المقال إلى تويني وغادرت مبنى الجريدة لمشاهدة فيلم سينمائي. خرجت من الصالة لتجد تويني والصحافي ميشيل أبو جودي في انتظارها. شجعاها على متابعة مقالها الذي كانت بداياته قد أصبحت قيد التنضيد. أطل الفجر على أول مقال لها، وكان أن عادت إلى البيت مستسلمة إلى نوم عميق ونسخة من النهار تصحو إلى جانبها. سيد الرئيس، أنا ضد التجديد لأن التجديد ضده. منذ ذلك اليوم فتح المكتب الثاني عينيه على معارضة جديدة، وكانت النتيجة ملاحقات وتهديدات وإشاعات. لكن علياء التقت مع المعارضين في مواجهة الشهابية، رغم أن الرئيس فؤاد شهاب كان يكن المحبة والاحترام للرئيس رياض الصلح وصديقا للصلحيين. كان في خط مبدئي انه اللي ماشيين مع الاستقلال، مع الحريه، مع الديمقراطيه وضد الحكم العسكري والمكتب الثاني. هاجس كان المكتب الثاني، فعلى اساس التقيت يعني مع المعارضين. كنا نحن جبهه الاشتراكيه الوطنيه، كمال جملات وكميل شمعون وانا وريمو قدي واميل وستاني والى اخره. يعني كنا مجموعه مش قليله، فتحالفت مع الجماعه خصوصا مع اكثرنا عنادا وتطرفا ريمو قدي. لعل تمييز علياء بين الوطنيه اللبنانيه والعروبه وتبنيهما معا هو الذي حدد علاقاتها مع الأحزاب اللبنانية والعربية آنذاك. حللت ذات يوم أن بريطانيا أو إسرائيل قد تكونان خلف اغتيال والدها من دون أن تبرئ الحزب السوري القومي من العملية التنفيذية. ربما أزالت القناع عن قاتل رياض الصلح، لكنها قالت: قد دفع أبي ضريبة الدم من أجل أن يحيا لبنان. فكرت يوما أن أنتقم من قاتلي، واقتنعت بأن أحسن انتقام له هو العمل على إبقاء ما استشهد من أجله، أي لبنان السيد العزيز الحر المستقل. دموع علياء التي ذرفتها على فلسطين والجزائر ومصر وسوريا كانت حافزاً لمساندة قادة تلك الدول تارة ومعاداتهم بالقلم والعمل تارة أخرى. أرادت أمة عربية مستقلة، لكن ليس على حساب أي من الدول العربية. فلم يكن بالنسبة لها جمال عبد الناصر أو حافظ الأسد أو ياسر عرفات أوجه أو أولى منا بالعروبة كما صرحت يوما، وهي تجيد السير على ذلك الخط الرفيع الذي يفصل بين الاستقلال والحرية من جهة والذوبان في القضايا العربية من جهة أخرى. كل ذلك متشبثة بميثاق سنة 1943 الذي تعتبره ميثاق لبنان أولا وأخيرا. Elle avait une passion
préoccupations légitimes, très belles, je veux dire, sur son pays et sa partie du monde, c'est-à-dire le monde arabe et le Liban. Pour lui, ça faisait un ensemble. C'est une femme tolérante, mais cette tolérance n'était toujours pas une tolérance politique, quand il avait affaire avec ceux qu'il considérait des ennemis de son pays. في شيء دائما كان ثابت عند علياء الصلح، وهو الشيء اللي طبعا كان رياض الصلح، ولا انه لبنان العربي، ولكن لبنان وليس فقدان هوية لبنان، استغلاله أو تحويله إلى لبنان ليس قاعدة. طلب منها يوما سي هواري بمدين وهي في زيارات للجزائر أن تجري مقابلة مع الفدائيين في أغوار الأردن. كان ذلك عام 1969، وقد ذكر أمامها اسم أبو عمار من دون أن تدرك أنه نفسه الذي تعرفت إليه أيام كانت في مصر. وصلت إلى الأردن. كان أبو عمار أو ياسر عرفات جالسا تحت شجرة زيتون. راحت شافته بالأغوار على الحدود فلسطين بالأردن، وفي صورة إلى مع أبو عمار لابسة لباس مرقط وأبو عمار كذلك، وقاعدين بالمغارة، وأخذت حديث كان شهير جدا. هناك أجرت مقابلة، وقد جلست مقابله على صندوق خشبي لأكثر من 3 ساعات، والحوار لم يقطعه إلا طلب أحد الفدائيين منها النهوض عن الصندوق قبل أن يتناول منه قنبلة. حركة استعراضية قالت في نفسها. انتهى الحوار وعادت بمقابلة طويلة إلى النهار نشرت في 9 من كانون الأول عام 1969. أما وقد تآلفت مع السلاح بعد اللقاء، فقد حملت ذات يوم رشاشا وخطبت بالجماهير في العام نفسه. رفعت الرشاش قائلة: أخي العربي، لا أخ لك إلا هذا. كانت حينها قد قدمت أبو عمار إلى اللبنانيين، وانطلق العمل لمناصرة فلسطين من لبنان على إثر حرب حزيران التي قادتها إسرائيل بدءا من العام 67، حين احتلت الضفة الغربية وسيناء والقدس الشرقية والجولان. كانت سنة النكسة، وكانت حينها علياء في باريس، وقد جالت في شوارعها تبكي الخسارة العربية. بوصل على باريس، وأول تليفون بيجيني على السفارة هو من عليا الصلح. بتلفني بتقلي: سعاد، بدي شوفك، بعرف إنه وصلتي، بقدر إجي لعندك على السفارة. إجت لعندي، ولما خلصنا العمل حكينا عن هالنكسة، وكنا اثنيناتنا متأثرين بشكل، وطلعنا مشينا بباريس وما حدا عم يطلع فينا. يعني بتحس حالك هي بتقرب الناس. هالحادث قربني كتير من عليا. يعني عشنا هالنكسة سوا، عم نبكي بطرق باريس وحوالينا الناس مش مهتمين فينا. أنا شفتها عم تبكي. هذا الحدث مش إنه يعني هزيمة أصابت زعيم كبير، هي شافت يوم 5 حزيران بداية الانحدار العربي. وهل بعد 5 حزيران نسأل ونسأل؟ همي وشغلي الآن هو الأمة العربية. عام 1970 وإثر انقلاب تحول حافظ الأسد إلى رئيس للجمهورية السورية. كانت علياء حينها في سويسرا تقضي إجازة مع ولديها. اتصل بها مصطفى طلاس ليخبرها بأن الفريق أول الأسد يريد أن يدلي بأول حديث صحافي إليها. لم تأخذ الأمر على محمل الجد، إذ فكرت أنه إلى أن تعود من إجازتها يكون انقلاب آخر قد أطاحه.
لم تقطع رحلتها، بل عادت إلى بيروت في الوقت المحدد لتجد طلاس بانتظارها لتحديد موعد المقابلة. غادرت بيروت إلى ظهر البيدر ومنه إلى دمشق، وقد وضعت تحت تصرفها ملالة لتعبر الطرقات المقفلة بسبب الثلوج. وعملت حديث نشرته على ما أذكر جريدة النهار 4 ساعات إلا ربع مع الرئيس حافظ، ما تركت شيء لا شاردة ولا واردة إلا وصلته عنا. وكان حديث بدأ بسؤال إذا كان يصلي، وانتهى بسيل من الأسئلة حول سبب بنائه لأكبر مرفأ في المنطقة في طرطوس وأكبر مطار في دمشق. البحر والجو مرافق ترانزيت لبنان. قالت له: هل تريد أن ترثنا ونحن أحياء؟ أنا شفتها لما رجعت للبنان، شفتها في بيروت. قالت لي إنسان لطيف جدا وذكي جدا وهادئ، وكتير أثر فيي. انطباعها كان عن حافظ الأسد جدا جدا إيجابي. وكان قد سبقها مقابلة صحافية أولى لبومدين مذيلة أيضا بتوقيع علياء الصلح، ومقابلات أخرى لسياسيين أمريكيين، منهم عضو مجلس الشيوخ مايك مانسفيلد والنائب جاك بروكس والسيناتور إدوارد كينيدي. تحولت علياء إلى سيدة قلم وملكة كلمة، تستخدمها تارة في مقابلات وطورا في مقالات من دون أن تقتصر جهودها على الإعلام العربي، فكانت تظهر في الإعلام الغربي لتظهير الصورة الحقيقية للبنان وللعرب. Moi, en tant que chrétien, ce qui me vient à la tête, c'est le mot évangéliste, n'est-ce pas? C'est une femme qui partout où il allait, il essayait de prêcher la cause du Liban. Alors c'est pour ça que je vous disais que moi je la voyais comme une héroïne. S'il avait pu avoir la possibilité de lutter comme un général ou comme un maréchal ou tout ce que vous voulez, il l'aurait fait. C'est la passion pour son pays était extraordinaire. وكانت عبر جميع المنابر، سواء بالكلمة حين كانت تطل عبر أثير الإذاعة أو على هواء التلفزيون كضيفة، أو حين تكتب بالقلم، لا تغرف من البحر بل تنحت في الصخر. لما بلشت تكتب مقالات افتتاحية كان يهمها جدا جدا أن يكون له تأثير على القارئ العربي أولا واللبناني خاصة. وهون الكلام بيقول أنه كانت تنحت في الصخر. ولعل أبرز مثال على نحتها في الصخر إطلالتها على شاشة تلفزيون لبنان، التي أدت إلى توقيف برنامج صديقتها الإعلامية ليلى رستم. عزمتها تيجي على البرنامج، ما كانتش عايزة تيجي. قلت لها لا علي لازم، احنا هنعمل ذكريات حلوة قوي من القاهرة لبيروت، من بيروت للقاهرة رايح جاي. اجت، ما بعرف ليه، يمكن هنا بعمل فلاش باك وبقول احنا كان وصلنا كتير من الخطابات والتليفونات، مش تهديد وإنما نوع ولا وعيد ولا تهديد، بس شو هالمصرية اللي بتحكي مع السياسيين اللبنانيين. هي ما فيش واحدة لبنانية تقدر تحكي معهم ولهم حق، بس ما حدش قدم أو فكر يقدم البرنامج غيري. فقلت لها خلي بالك يا عليها، ما تقوليش حاجة تحرج الحكومة ولا تحرج السياسيين. قالت لي لا شو، نحن بلد حرة، يعني عم بتقارن بالمصري، يعني انه مصر كله بيتقصقص في ذاك الوقت. بعد كده بلشت تبقى اجريسيف شوية، وبعدين اجى وقت قلت لها يعني فكرينا بأيام ما كنت عمرك 9 سنين ورياض بيه ياخدك من ايدك الصبح ويقعدك في البرلمان وابتدي الخطاب وانتي تقعدي تسمعي الخطاب وبعدين تناقشيه لما ترجعي في البيت ايه اللي عجبك وايه اللي ما عجبكيش في الخطاب. قالت لي انه كان بذاك الوقت كان برلمان حقيقي مثل الشعب،
برلمان من كبار الناس، كبار المفكرين، كبار المثقفين، رجال سياسة، ذوي خبرة. شو البرلمان دلوقتي صفى زريبة لأولاد الزوات من عائلات كذا كذا كذا، ورست العائلات كلها بما فيها عائلات رياض الصلح، يعني ما استثنت حالها. ستوب كاميرا ستوب، نزل المخرج والمعد. ده كان ستوب النهاية، يعني زي في الفلومة END. علاقة علياء بالأسد لم تقتصر على المقابلات الصحافية، بل كانت علاقة صداقة لا استزلام كما تصفها، لكن الصداقة عندها تقف دائما عند حدود السياسة، فهي وإن توسطت معه لإعادة فتح الحدود اللبنانية السورية بعدما أمر بإقفالها إثر المواجهات بين الجيش اللبناني والفلسطينيين، وقد لجأ إلى منزلها عدد من أهالي المخيمات، لم ترضى أن تذهب إليه بطلب من أحد. قصدته لأن إعادة فتح الطريق حق. عادت إلى بيروت بعد وعد قاطع بفتحها في اليوم الثاني، وهكذا كان. الحقيقة الرئيس الأسد قال لي لم أرى في حياتي صحافي بمستوى علي الصلح. قال لي تتمتع بذكاء خارق وبنظرة شمولية وبتعرف الصغيرة والكبيرة. لذلك الرئيس الأسد كان معجب بها كثيرا وكان يقدرها أيضا. لعبت علياء دورا في إعادة وصل العلاقات السورية المغربية بعد قطيعة، وقد لبت طلب الملك الحسن الثاني الذي أراد المشاركة في الحرب عام 73 بتدبيرها للقاء يجمع مستشار رئيس الديوان المغربي سفير المغرب في لبنان فيما بعد سي أحمد بن سودة بالرئيس الأسد. نجحت مهمتها وأوصلت السفير إلى الباب الرئاسي في سوريا بسيارتها، وكانت النتيجة 5000 جندي مغربي مشارك في حرب 73 على الجبهة السورية. هي كانت تقوم بعلاقات بنشاطات سرية خلف الكواليس بحكم علاقاتها الخاصة ببعض الدول العربية، ولكن ليس من حقي أن أبوح بمثل هذه المسائل، لأنها كانت تحب أن تبقى دائما خلف الستار، لا تحب أن تظهر دورها العلني إلا في مناقشاتها وفي نشاطها العلني. تملك القدرة أنها توصل رأي لأي شخصية عربية سياسية مهما على شأنها. غير أن علاقتها بالسوريين تراجعت إلى حدود القطيعة، لا بل إلى حدود مواجهتهم كتابة. علمت أن شيئا ما يدبر للبنان، تقول وهي تعيد رواية سفير الجزائر محمد يزيد حول الأسلحة التي بعث بها إلى الفلسطينيين عبر اللاذقية، ولم يفرج عنها السوريون إلا عندما بدأت الاضطرابات بين الكتائب والفلسطينيين. لعل ما بقي شاهدا على تلك القطيعة مقالات كتبتها علياء طوال فترة الاحتلال السوري، فكانت حربا بالسياسة وبالاقتصاد وبالأمن. توجتها بمقال غاضب توجهت به إلى اللبنانيين عنونته أذليل وإلا عميل، وهي تروي كيف أغضبتها صورة الرئيس السوري مرفوعة في مطار بيروت وهي أكبر من صورة الرئيس اللبناني. قالت: تيتمت وأنا صغيرة في السن، لكنني نظرت حولي وشاهدت التقدم الذي يحرزه بلدي، فشعرت أن والدي ما زال حيا. غير أنني عندما شاهدت هذه الصورة فهمت يومها أنني أصبحت يتيمة. كما كتبت وهي من أم سورية
حلبية بالتحديد. جمدت هذا الدم في عروقي منذ العام 1976، وانتقدت تصرفات سوريا في لبنان، ولم أغفل عن أحلامها التوسعية ولا عن مطامعها في أن تكون مركز الازدهار البديل في الشرق الأوسط. تكتب ضدنا شو عليه؟ تكتب ضدنا، بتكتب يعني رأيها، الرأي الحر كويس، الرأي الحر، وبعدين احنا بنستفيد من كتابتها حتى نصلح أخطائنا، وكلنا نستفيد من ذلك. في ذلك الوقت كانت علاقتها بياسر عرفات إلى تدهور أيضا، أدخلته الساحة اللبنانية لتحرير فلسطين، لكنها لم تعتبر يوما أن من حقه استباحة وطنها لتحقيق أهدافه. هو أيضا كتبت ضده ووقفت ضده، حتى أنها عام 1975 ومع اندلاع الحرب في لبنان وقفت على شرفة منزلها في عليه وهي تنظر إلى بيروت تحترق. حزنت وندمت. قالت له: انظر يا أبو عمار، إن بيروت تحترق، ألا تشعر هنا بالألم والحرقة؟ قال: لا، لأن يافا قبل احترقت وحيفا قبل احترقت. قالت: لا تذكر هذا، لا يافا احترقت ولا حيفا احترقت، ويجب أن تفكر في شيء واحد، وهو كيف ترجع إلى حيفا وكيف ترجع إلى يافا. كنت أظن يا أبا عمار أن بيروت غالية عليك مثل فلسطين، ولكني اكتشفت أنك تستعملها وسيلة ولا تريد أن تترفق بها. أنا معك مع القضية، ولكنني ليست مع سلاحك في بيروت. كانت قد وقفت بوجه عرفات مرة وقالت: طريق القدس لا تمر بصبرا وشاتيلا. وقد رد عليها أبو إياد بعدها بسنوات: طريق القدس تمر بجوني. ساءت علاقتها بالقادة الفلسطينيين وبرئيسهم عرفات على وجه التحديد، غير أن حق العودة والقضية الفلسطينية بقيا قضيتها، فاستمرت بالنضال من أجلهما. قدم لها عرفات الاعتذار، وذلك لم ينهيها عن المراجعة تارة والمحاسبة طورا أو التوبيخ في مرات خلال لقاءاتها، ليس فقط بعرفات بل برجالات سياسيين عديدين، فكانت أشبه بمحاكمات. وقال له وقتها إنه يا ست عليا أنت رح تساعدينا، نحن قررنا كمقاومة فلسطينية نرشح العميد ريمو قدي. قطعته عليا قوام، قال له: ليش يا أبو عمار؟ هل أقر قانون الجنسية يلي بيسمح لك إنه تتداخل بالقضايا اللبنانية بهالشكل؟ جوابها أبو عمار قال: لا أبدا، إنما نحن قوة فاعلة على الأرض، ويعني قلنا كلمتنا وبهالصفة هيدي. رجعت قطعته قالت له: أبو عمار، أنت ناسي عند مين؟ أنت ببيت رياض الصلح، وأنا بنت رياض الصلح ورجل الاستقلال، ونحن ما في مساومات من هالنوع عنا، ما في تنازلات من هالنوع عنا. بقى بترجيك ما تتداخل ابدا بهيك. قال له: لو رجع قال له: ولو اذا انت صديقتنا هيك بتحكي، شو بتخلي لاعدائنا؟ وجاوبته عليا: انا صديقتك لا ساهم بعودتك لفلسطين، بعودتك لبيتك، مش لتجي تتحكم ببيتي. في مقالاتها من حين لآخر كانت تنشرهم هنا وهناك في الجرائد اللبنانية والى آخره. ما كانت يعني لاذعة بالنسبة لسوريا والوجود السوري يعني. وتلوم كل السياسيين اللبنانيين اللي كانوا يتقربوا يعني على الأعتاب المسؤولين السوريين اللي يجوا للبنان، كانت أو حتى يروحوا لدمشق كمان مشاهدة. مع شرارات الحرب الأولى بدأت علياء تدفع ثمن مواقفها. يروي ابنها رياض أنه
وبعد مجزرة بوسطة عين الرماني عام 1975 وقف وهو ابن 14 إلى جانب طريق علي ينتظر سيارة تقله إلى مستديرة المطار أوتوستوب. خطف يومها وأدخل المخيمات الفلسطينية، غير أن الليل لم يحل عليه هناك، فما هي إلا ساعات حتى دخلت سيارة خالته منى إلى مخيم صبرا، وقد أرادت بنفسها إعادته إلى حضن أمه. ومنذ ذلك اليوم يدين بحياته إلى خالته كما يقول. على أثر الحادثة قال أبو عمار لعلياء: هذه المرة أنا موجود، في المرة القادمة ربما لن أكون موجودا. لم يكن ولدا علياء يعيشان في لبنان، بل كانا من زواره صيفا. في ذلك الصيف كانت وابنتها فايزة تمضيان العطلة في البيت في علي. تطور الخطف وتحول إلى رسائل أكثر مباشرة وأكثر خطورة. فذات يوم تتذكر فايزة أرادت أن تذهب إلى السوق للتبضع. أذنت لها الوالدة التي ما لبثت أن عادت عن قرارها. نادتها: تعالي وشاركيني شرب القهوة. تروي فايزة أن أمها أرادت يومها كسر قطيعة طويلة مع القهوة، وقد تذكرت عادة لرياض بيك حين كان يجمع بناته من حوله وهو يرتشف فنجانه على شرفة المنزل في علي. استجابت فايزة للطلب، لكن ما إن وصلت إلى الشرفة حتى دو انفجار في مرآب البيت مصدره عبوة موضوعة في سيارة الفتاة. بذلك اليوم لم تستعد علياء عادة لأبيها فقط، بل استعادت فلذة كبدها، وقد كان يفصلها عن الموت شعره. قررت علياء الرحيل. رحلت عام 1975 وحملت معها صرخة الاستقلال لتستقر في باريس، حيث يمكن القول لا بصوت عال وعال جدا. حملت معها قلمها وألمها، وغالبا ما كان ألمها يحرك قلمها. والحاضران الدائمان في كتاباتها الصحفية العربية والأجنبية الحرية والاستقلال. Moi, je pourrais la résumer comme une obsession de voir le Liban complètement indépendant de tout point de vue. Bien sûr, le Liban est une république et un État comme il y en a des centaines, mais elle souffrait des influences, des éléments qui intervenaient dans le sort du Liban. Alors, soit les grandes puissances, les États-Unis, etc., soit les pays voisins. في العاصمة الفرنسية سكنت شقة في شارع بوكادور، ومن ثم فندق لوكريون. وما لبثت أن حولت جناحها فيه إلى صالون سياسي تجمع فيه سياسيين وصحفيين وأدباء ورجال اقتصاد ومجتمع. تحث الشرقيين منهم على الثورة، وترسم للغربيين منهم صورة لبنان الاستقلال الذي صنعه والدها مع الشيخ بشار الخوري قبل عقود من الزمن. من بعيد لم تكن سعيدة بما تسمعه أو تقرأه عن لبنان أو عن الأمة العربية، وإلى هناك تبعتها التهديدات بالاغتيال. بقيت علياء تلعب دورها السياسي خلف الكواليس، وحين تريد إظهار موقف علانية كانت تفعل كتابة. عم بحكي مع علياء، قالت لي أنا بدي أشوف ديكولا، لكن رح يجي لهونيك. كانت بعد ما عندها العلاقة معه القوية اللي
لما اجى قعد بباريس سكن باريس. Et alors, on s'est rencontrés et ça a été une conversation très, très amicale depuis le début, une sorte de, comme on dit, en général, le courant est passé. C'est-à-dire qu'on a tout de suite développé une amitié qui, aussi bien elle que ma femme et moi avons cultivé comme si c'était quelque chose de très précieux. وكانت هي بتحكي باسم لبنان، تطلب منه انه لبنان بايام حرب بعدنا عاوزين مساعدات الامم المتحده، وليش سكرتوا المكتب وبعتوا لنا واحد قوام بسرعه، هيدي الفاو فاتحه مكتبها ووعدها وهيك صار. ولعل الدور السياسي الفعلي الذي أراده لها كثيرون من معارفها وأصدقائها عبر حقيبة وزارية أو كرسي نيابي لم يترجمه إلى واقع إلا إقدام رئيس القوات اللبنانية رئيس الجمهورية المنتخب بعدها بشير الجميل على مطالبتها بتولي رئاسة حكومته، لكن اغتياله كان أسرع من جواب علياء. أنا بعرف أنه بأول ما انتخب بشير أخوي رئيس جمهورية كان بفكروا أنه يجيبها رئيسة حكومة، كان مطروح جديا أنه تكون هي رئيسة حكومة، وكانت تربطها مع العائلة، كل العائلة مع بشير كذلك الأمر، علاقة فكرية، وكان في تواصل على الصعيد الوطني والسياسي. كلما سأل عنها قيل له أنها تصلي. كان يتصور أن الصلاة الواحدة تساوي القداس عند الكنيسة المسيحية، أي ساعتين أو أقل بقليل. ف5 صلوات بساعتين 10 ساعات. فكان يستغرب ويقول لها: كيف ستكونين رئيسة وزارة وتستلمين السراي وأنت تعطلين عملك 10 ساعات في النهار؟ أجابته بابتسامة: الحق ليس عليك يا شيخ بشير، الحق على الذين لم يطلعوك على حقائق الدين الإسلامي. الصلاة عندنا لا تحتاج إلا إلى 5 دقائق، إلا 5 دقائق فقط. يعني تستطيع أن تكون رئيس وزراء إذا أنت شئت فليكن. بعدها بسنوات طويلة فرحت لتوزير شقيقتها ليلى، وقد تولت حقيبة الصناعة في العام 2004. من باريس غادرت ابنة الاستقلال إلى نيويورك فواشنطن لتعود إلى العاصمة الفرنسية أول سفيرة عربية لدى اليونسكو في 7 من كانون الثاني يناير عام 1991. عرفت بأنه يجب أن تفهم أمريكا لتفهم ما يجري في عالمنا، ولكي تفهم أمريكا يجب أن تكون هي موجودة وجود يعني اجتماعي سياسي. كنت أنا بالبيت بيجيني تليفون من عليا بتقلي: ليلي بدك تلبسي كتير منيح وتيجي على العشاء لعندي، عندي عالم كتير مهمة بس مش رح أقلك مين. وقال بشوف إنه في سيكيورتي بالبناية كلها، وكل جيراني بلشوا يتلفنوا لي يقولوا لي: شو عم تعملوا أنتم هون بهالبناية؟ منعونا نظهر لأنه جاي الرئيس الجمهورية تبع بلادكم. هلا وقتها كانوا خايفين كلهم يعني، وانا مش عارفه شيء. بعدين فهمت انه امين جميل معزوم، وفي كتير عالم من الحكومه الامريكانيه ومن الحكومه من اليونايتد نيشن. عملت لها استقبال كبير عندها بالبيت، وجمعت ببيتها اكبر الشخصيات الامريكيه، كانوا يعني يحضروا لعندها على البيت كانه ببيتهم. بعد ما ياسر عرفات مضى اتفاق أوسلو كان مارق بنيويورك وتلفن لها قال لها: بدي اجي لعندك. فقالت اذا بيجي لعندها عرفات راحت عليها، يعني كل جيرانها راح يصيروا يفكروا انه هي ارهابيه، راح تبطل تقدر تطلع بالشارع. فقالت له: لا دخيلك ما تجي، بلا الا بدي اجي لعندك، بدي اشوفك. فقال ما فيها ترفض انه يجي ياسر عرفات لعندها. فقالت لهم ماشي الحال. فراحوا سكروا كل البلوكس، 2 بلوكس بنيويورك حتى يقدر يجي. ونزلت هي عم ترجف على مدخل البيت، شوي شافت
صاحب البيت وكل الجيران ناطرين حتى يشوفوه لياسر عرفات، حتى يسلموا عليه، لأنه كان مضى أصله يعني بطل إرهابي، صار رجال مقبول، صار كل الناس بالولايات المتحدة بيحبوه. فصارت بدل ما تصير شخص مش محبوب صارت شخص كتير مهم وكلهم يجوا لعندها ويحترموها. كان عندها صالون مثل الصالونات، يعني مركز لقاء مثلا توصل عليها على نيويورك، في الوحيدة اللي ما لها صفة سياسية، ما لها يعني لقب، تلفن للأمين العام للأمم المتحدة تقول له في عندي ناس أصحابي على العشاء الليلة جايين من هون ومن هون، ممكن تشاركنا، من كل بده يجي تغري. وأثرت كتير يعني بمواقف عديدة، إلى أن عينت فيما بعد سفيرة للأمم المتحدة أو لليونسكو. مع احترامي لليونسكو، يعني تعيينها باليونسكو كان شرف عظيم لليونسكو، اللي حسن يكون عنده سفيرة على هذا المستوى العالي الرفيع. والحقيقة عينوها لأن عملت خدمات كبيرة في عالم الثقافة وفي مشاريع ثقافية في العالم العربي. وقد اعتلت منابر الغرب كمجلس الشيوخ الفرنسي واليونسكو، فظهرت المرأة المناهضة لكل الأساليب التي تزعزع لبنان وكيانه وتعايش طوائفه، الذي طالما تغنت به مشددة على تكريس ميثاق 1943، رافضة أي اتفاقات أخرى وكل أنواع الحكم المتأتية عنها. كانت امرأة مباشرة، صاحبة كلمة كالسيف، واضحة الرسالة، لا تحتمل التأويل. لا أحد كان يتجرأ على تحدي الدستور الاستقلالي الحي المتجسد فيها. عادت إلى باريس، وتحديداً إلى شارع الإليزيه، حيث نقلت معها إلى بيتها في ذلك اليوم من العام 1991 صوت فيروز، وقد أحبت يا مرسال المراسيل وبحبك يا لبنان. تقول فايزة: كانت تلجأ إلى اللقاءات تارة والكتابة طورا للعودة إلى الهدف المنشود أبدا، الاستقلال. وكان داعماها في جميع خطواتها رفيقي درب، هما أيضا لم يسعهما الوطن، خليل الخوري ابن بشارة الخوري، وريمون إدي ابن إميل إدي، وقد تبعهما إلى المنفى فيما بعد ابن بيير الجميل أمين الجميل. صنعوا دولتهم في باريس، فكانوا يتبادلون الأحاديث والآراء وآخر الأخبار، حتى كانت الأمور تصل إلى حدود الشجار. صداقة بيي وعليا بتعود لزمن الاستقلال. كانت الكبيرة بعائلة رياض الصلح وهو كان الكبير بعائلة بشارة الخوري، معتبرين حالهم بركي حاملين شعلة الاستقلال وحراس الاستقلال. ولبنان مرق بظروف كتيرة وصداقتهم ما تزعزعت، وحتى بالمنفى كانت أقوى وصارت أقوى. اتصالات بيناتهم أوقات بنص الليل، بتذكر كان يدق التليفون من عشية مأخر، كنا نعرف إنه علي عم بالتلفين. وحتى شو ما كان عم بيعمل، إذا عنده ناس مستقبل ناس كان يوقف ويروح دغري تيجاوب ويحكي معها، وأحاديثهم يستمروا لساعات طويلة. صداقة لن تتعدل ولن تتعدى. من يوم ما وعينا على بعضنا بعتقد انه هيدي شغلة مقدسة عنا كلنا. ما حدا بيكون متفق مع حدا بكل شيء بيقوله، بس متفقين بالافكار الاساسية، متفقين بمحبتنا للبنان ولاستقلال لبنان. مرات بالماضي طرقنا اختلفت على التعبير عن محبتنا للبنان، بس هذا ما بينفي الصداقة. ما تقبلت عليا مرض خليل ورفضت تراجع صحته، ما تركته ولا لحظة، وبقيت حدنا لآخر يوم. وبتذكر آخر ليلة كانت معنا بأول السهرة وراحت. وقت توفت واتصلنا فيها ورجعت، حتى كانت الساعة 1 بعد نص ليل، وبدأت الصلاة معنا. كانت عم بتصلي وكنا حدها. كانت هون بلندن، قال بدها تاكل عربي، رحنا على فخر الدين. كانت فيروز عنترني: سنرجع يوما إلى حينا.
بتقلي مدامتي تطلع علي هيئتها في حدا قال لها شكل منابية، لأنه هيئتها في دموع بعينيها. طلعت فيها قلت لها حدا حكي شي كلمة، فكرت من الموجودين، قالت لا بس أنا بنت رياض الصلح، وهي هالغنية طلعت لي كل شي في حنين. أنا مش قادرة أرجع على لبنان. قلت لها بتقدري ترجع على لبنان ساعة البتريجة. قالت لي بس هيدا مش لبنان اللي انعمل من أجل اللبنانية، هيدا لبنان مختلف، هيدا لبنان طلع كل أولاد المسؤولين منه. خليل الخوري طلع لحبي باريس، ريمون قدي طلع موجود هون، صارت تعد لي من شخصيات تركت لبنان السابق. فقالت لي هذه المتغيرات هي اللي بتحرق لنا قلبنا، لأن مش متغيرات من ضمن النظام، هذه المتغيرات من خارج النظام. وأنا أخشى ما أخشى إنه هذا النظام اللي عمله أبوي ما يضايم غير يعني 30 أو 40 سنة. أنا وهي يعني عشنا هالمعاناة، معاناة المنفى، وكنا أكيد اثنيناتنا عم نتمزق من البعد، النفي القسري، الغربة القسرية. وأكيد عليا كانت حبها للبنان ما له حدود. عادت علياء إلى بيروت في زيارة قصيرة عام 1983، وكانت شقيقاتها ينهينها منذ اندلاع الحرب عن زيارة لبنان، حتى إنها لم تشارك في دفن صهرها ماجد حمادي زوج شقيقتها ليلى، وقد رافقته في مراحل مرضه في أمريكا قبل أن يسلم الروح في 25 تشرين الثاني نوفمبر من العام 94. عام 2001 عادت علياء إلى بيروت بعد فترة غياب طويلة للمشاركة في الذكرى 50 لرحيل والدها. كان قد سبقها تمثال والدها إلى الساحة التي عرفت باسمه، ساحة رياض الصلح. يومها سألها أحد الوزراء وهو يهنئها بعودتها ما إذا كانت أجرت تسويات مع السوريين لتتمكن من العودة إلى بلدها. ردت عليه: لتسأل هذا السؤال عليك أن تكون واحدا من اثنين، إما هابيلا وإما ذليلا، والأفضل أن تكون الأول، فهذا أشرف لك. وقد صرحت بالقول: مرسوم عودتي لم توقعه إلا علياء الصلح. اجت على لبنان، أخذت على البيت على راس نبع، نركب السيارة ونبرم. طلعت كل أوضة بأوضة قريت الفاتحة على أهلها، على أمها، على ستها، على بيها، بكيت على كل شباك. بعدين قالت لي خدني على صيدا. زلنا من راس النبع على صيدا، برمنا بصيدا. نحن عم نبرم بصيدا، في شخص موجود ببيع فحم من بيت البابا، روح صوره. قال لها أنت علياء الصلح؟ طلعت فيه هيك، قالت له إيه؟ قال لها تعرف آخر مرة إمتى شفتك؟ قالت له لا. قال لها سنة 51 على شباك بساحة النجمة عم تلقي خطاب، أنا ماني عارف القصة. وقف الزلمة، بعده عايش، وقف الزلمة وألقى الخطاب تبع علياء الصلح، ألقته سنة 51. دايما تعمل مقارنات فيها كتير من المرارة، المقارنات تبعها إنه وين كنا وين صرنا. كانت تتوقع للبنان مزيد من التقدم، توقع للبنان إنه يطوروا هذه الصيغة اللي عملها والدها، وبتعتقد كل ما فعلوا خاصة في الحرب 75-90 إنه هذه الآلة المعقدة اللي صنعها رياض الصلح وبشار الخوري، اجوا السياسيين الجداد لعبوا فيها وعطلوها، لذلك ما عم تمشي، لأنه اللي عم يشتغل بها الآلة ما عرف شو معناتها. يومها بكت الوالد، لكنها أيضا بكت لبنان واستقلاله وميثاقه، كما بكت بيروت وقالت: بيروت مدينة حديثة ربما، لكنها لم تعد مدينتنا ولا حبيبة عمرنا. لقد حصدوا محطات ذكرياتنا
ومراتع سعادتنا، ويدعون أنهم أزالوا ما هو آير للسقوط فقط لا غير. وقد وجهت في 18 تشرين الأول أكتوبر 2002 رسالة إلى الرئيس الفرنسي جاك شيراك جاء فيها لمناسبة زيارة قام بها إلى لبنان: مسيو شيراك، ادخل البيوت وسل الأمهات كم من الأبناء رحل عن صدورهن وعن الوطن بعدما أوصدت أبواب الرزق، وكان الناس يأتون إلينا ليرتزقوا. بعدها ب3 سنوات كانت تشارك في القلب والروح بثورة الاستقلال التي رأت فيها شيئا يشبه الخروج من سجن راشية. 14 أذار 2005 أكيد كان عيد عند عليا الصلح، أكيد كان فاتحة استقبالات وعم تتقبل تهاني، لأنه هذا كانت يعني تذكير بمحطة 43 وثورة الاستقلال تشرين الثاني سنة 43. كان 14 أذار 2005 شبيه لهذا التاريخ، وأكيد كانت عليا الصلح فرحتها كبيرة وأملها كبير بلبنان. غير أن الوقت لم يكن قد حان بعد للعودة نهائياً، وقد زارت لبنان قبل اندلاع حرب إسرائيل في تموز 2006 للمشاركة في حفل زواج حسن ابن شقيقتها بهيجة. غادرت بيروت قبيل أولى الطلقات، وقد كتبت عنها: العيب العيب لمن لا يعرف العيب. أتكرهون النصر لأن أمريكا تكره حزب الله الذي حققه، وتلطخون بغيظكم نصاعته، وترشون الشكوك على أبطاله، وماء زمزم ببسالتهم أليق. العيب العيب لمن لا يعرف العيب. عليا كانت تفصل دائما بين ما هو سياسي وبين ما هو قومي، بين ما هو وطني. عمرها ما دخلت شغلة بالتاني، يعني عمرها ما دخلت تفاهات السياسي وثغرات السياسي بكبر القضايا القومية. تذكر فايزة أن والدتها التي لم تدفعها يوما إلى العودة للبنان أرسلتها إلى جنوبه محملة بمساعدات إلى أهله، وفي ذلك خطوة مضافة إلى كثير من الخطوات التي كانت تقوم بها علياء في مساعدة الناس ومن حولها، ولعلها أكثر الأمور سرية عندها. ما عندها شيء إلا ما بتحس إنه هي معنية فيه، ولو بقسط معين، يعني مش هالإمكانيات الكبيرة إنما هي معنية فيه. بس أكثر شيء كان يضايقها هي حالة الإنسانية. لما أول ما بلش إسرائيل يستعمل نابالم، قصة مهمة جدا جدا، الأطفال اللي كانوا محروقين، وبتحكيها القصص، هي اللي كاتبتها القصص هيدي كلياتها. فهي لما مثلا يصير في شيء أطفال أنا، شو بدنا نعمل للأطفال أنا؟ قصة طويلة، شو بدنا نعمل للأطفال أنا؟ ما مش بإمكانياتنا، لا بدنا نعمل شيء للأطفال أنا. يعني إذا بقول لك عدد التلاميذ اللي علمتهم بفرنسا وهن موجودين، تلامذة السانسير اللبنانيين اللي انقطعت فيهم السبل لأنه البلد تقطع وانضرب، دعمتهم خرجتهم. عرفت علياء الصلح بامرأة الأضداد. كانت المرأة البرجوازية التي لا تترك فرصة تفوتها لتتظاهر في الشارع، المرأة المشعة والمشرقة التي تهوى الكواليس، لاعبة أساسية على الساحة السياسية دون أن ترضى بوصفها بالسياسية. ومع كل تلك الأضداد كانت دائما المرأة المرادف للحرية والاستقلال. عندما تلتقي بعلاء الصلح تلتقي بمستويات عديدة من شخصيتها، تلتقي بشخصية ملكية وجمهورية، تلتقي بشخصية أرستقراطية وشعبية. هي كانت مزيج من عدة مستويات اجتماعية وطبقية في شخص واحد. ما عنده خلط بالألوان ولا بالأرقام، يعني ما عنده اللون الرمادي، عنده أبيض وأسود، وهي
بلباسها كانت تختار اللون الأبيض. الأزهار ببيتها كلها لون أبيض، طقم يعني الجلوس أو إلى آخره كله أبيض، كانت تتفائل كتير باللون الأبيض. صنعت علياء مملكتها خلف البحار لأن هناك من يسمع، كما عبرت في أكثر من مجلس. سافرت إلى حيث ولداها ومن ثم أحفادها ريان، ستيرلينغ وأرابيلا لتعيش معهم أياماً كانت قد عاشتها مع شقيقاتها وأولادهن في بيروت. وعلياء التي لا ترحم في السياسة ولا تراهن بالوطن كانت نهراً من العاطفة وأماً تزرع في أولادها حب المعرفة والاطلاع. وقد مارست أمومتها كما مارست وطنيتها من خلف البحار. مثل ما بتعرفوا أولادها كانوا ساكنين بأمريكا، فايزة كانت تجي على باريس كتير، بس كانت عليا علاقاتها معهم هالقد بعتقد كتير بالتليفونات، إنه وقت كانت تحكيني كأن ابنها رياض أو كأن بنتها فايزة كانوا موجودين عندها بالبيت. Oui, on parlait beaucoup. Elle me parlait beaucoup de son père, de son enfance, de ses sœurs, de sa fille et de son fils, et donc aussi de son petit-fils Ryan, que c'est vraiment son dernier amour, parce que toujours elle est très fière de lui, de les choses que ce garçon fait. Et elle est aussi une femme très indulgente avec les erreurs des autres personnes. Elle acceptait ses amis avec beaucoup de générosité. كانت فايزة تضع كتاباً قبالة وجهها وتسترق السمع إلى أحاديث تدور بين والدتها وخالاتها، أحاديث لم تنقطع مع تقدم العمر، فكانت أشبه بطقس تمارسه علياء يومياً مع شقيقاتها حيثما كنا. عليها الصلح كانت من وقت اللي بتفيق لازم أولاً تبر مع كل شقيقاتها بالتليفون، تسأل عنهم وتطمن عليهم. تبرم على ابن رياض وعلى بنتها فايزة، على فكرة هالاسمين نسبة إلى رياض الصلح ونسبة إلى فايزة الله يرحمها والدتها. وصلت فايزة في ذلك اليوم من العام 2007 إلى باريس لقضاء عطلة عيد الفصح مع والدتها. تناولتا العشاء معا في اليوم الأول، وقد أطل اليوم الثاني على نزهة في الشون دو مارس، لكن آلاما مبرحة تمكنت من الوالدة التي لم تستجب طلب ابنتها في العودة إلى المنزل، وازدادت الآلام، فاضطرت أم رياض إلى الرضوخ والتزام الفراش. طلبت فايزة الطبيب الذي تأكد من وجود التهابات حادة تتطلب نقل علياء إلى المستشفى، لكن والدتي أبت ترك المنزل، تقول فايزة بأسى، وتكمل: عند العشاء كانت ممددة على الكنبة والآلام المبرحة لم تتركها. كانت معنا خالتي لمياء وابن ريان، أصريت على نقلها إلى المستشفى الأمريكي في نويي. رافقتنا لمياء وبيدها القرآن وضعته علياء على رأسها قبل أن تشد على يدي وتقول لي: أنت وأخاك أغلى ما عندي. ثم نظرت إلى طبيبها وتمتمت له: لست جاهزة بعد. وصلت ليلى من بيروت بعد ساعات، وقد سبقتها بعثة من الأطباء من البلاطين الملكي السعودي والمغربي، لكن الوقت كان قد فات. توفيت علياء رياض الصلح في 26 نيسان أبريل عام 2007 إثر نوبة قلبية. إلى ربوع الوطن عادت ابنة الاستقلال، إلى مسجد الإمام الأوزاعي على متن طائرة تابعة لشركة طيران الشرق الأوسط التي تعلوها
الأرزة اللبنانية، هكذا أرادت. العائلة المفجوعة التم شملها لأول مرة بالكامل، بالورد والأرز، وادعى كل لبنان أميرة الأميرات. حمل نعشها الأمراء الوليد بن طلال، خالد بن طلال، هشام بن عبد الله، واسماعيل بن عبد الله. في ذلك اليوم وصفت الصحف كيف امتزجت اللهجة اللبنانية البيروتية بالبقاعية والجنوبية والسعودية والمغربية وباللغتين الفرنسية والإنجليزية في دلالة على بيت رياض الصلح الذي لا يعرف حدودا للانفتاح. على أكتاف الأمراء حملت، لكن أمير قلبها تابع مراسم تشييعها من بعيد، فمرض رياض حال دون إلقائه نظرة أخيرة على والدته ووداعها عن قرب. كتب الصحفي رفيق خوري في وداعها يقول: مشى اللبنانيون خلف نعشها يتساءلون إن كانوا يدفنون ابنة الاستقلال ملفوفة بالعلم الوطني أو يدفنون الاستقلال ملفوفا بأحلامها الوطنية المسكونة بالحرية والعروبة والإنسانية. خلف نعش أبيها كانت تعرف علياء الصلح أنها ستحمل حملا ثقيلا. ها هي معه وجهها لوجهه وقد وضعت في مثواها الأخير. ها هي تواجهه أو ربما تروي له مسيرة شاقة حاولت خلالها أن تكرس الاستقلال، أن تخدمه وأن تحرسه. في ناس بيمرقوا على الحياة وبيروحوا بيدفنوا خلص، تحط الحجرة فوقهم وانتهت قصتهم. يعني لا، في ناس ما في حجار بيغطيهم، في بالعكس في روح، في رسالة، في جهاد، في نضال. في عليا الصلح من هؤلاء الأشخاص اللي لا يدفنوا. عليا الصلح مشكلتها كانت انه هي دائما عاشت البارحة وما عاشت اليوم وبدها تعيش بكرة، فلأنه ما قدرت تعيش اليوم وكان بدها دائما تعيش بكرة، ولأنه هي عارفة شو كان امبارح بحلاوته بقوته بصلابته باستمراريته. لما بتحكيك عن ستها وبتحكيك عن ستها اللي عاشت بدمشق بعام 1860 1840، لما بتحكيك عن أحمد باشا جده لرياض الصلح، لما بتحكيك عن موقعة سالونيك ورضا باشا بسالونيك، عاشت الماضي بس ما سكنت فيه. والحاضر لأنه هي برات بيتها، برات البيت اللي بدها هي لبنان، كانت بعيدة عنه، مستقبلها كان دائما ضائع. C'est une personne qui passe dans votre vie et vous laisse quelque chose. Ce n'est pas une personne qui passe comme ça. Je suis sûre que tout le monde qui a connu Alia, il gardait d'elle un souvenir très spécial. On ne peut pas penser qu'elle a passé dans votre vie sans vous laisser quelque chose. رحلت وفي بال كثيرين صورة علياء بقيت، المرأة العذبة كالمياه، الصلبة كالصوان، والخالدة كالأرز. الصورة العالقة بذهني أن علياء امرأة فريدة، فلنقل مثل زنوبيا بتدمر، فلنقل مثل جان دارك في فرنسا. هالصورة اللي بتذكرها من عليا هي مثل صورة جان دارك. يمكن ضحت حالها. حبيتها كثير بحياتي، وما في وحدة صاحبة كانت قريبة مني قدها، ولما ماتت في قسم مني راح. صورة الست اللي واقفة
يمكن أنا تعلمت منها هيك يكون إلي وقفة مهمة، إلها وقفات مهمة. كانت بتنور، لابسة أبيض وكانت بتجنن، حلوة كتير، كانت حلوة كتير آخر صورة، وبحب خليها بهالصورة. الحقيقة عاشت أميرة لشاتلين بليبان وانطفت مثل ما بيقول جبران خليل جبران: شمعة تذوب لتضيء الغير. رحمة الله على عليا. يمر الحكام وحكوماتهم عبر التاريخ ويذهبون، وحدهم الأساسيون يبقون. هذا ما قاله لها ابنها رياض يوما، وهذا ما يقوله عنها اليوم. قد يكون الابن خسر أمه، والحفيد جدته، وخسرت العائلة الشقيقة والخالة، كما خسر معارفها المرأة الماسية، وخسرت السياسة اللبوءة. كان مفروض بلدها يقدر يتحمل أفكارها ويقدر يتعلم من أفكارها ومن أصالتها، وما يهدد حياتها ويجبرها أنها تعيش بباريس وقت اللي هي كانت أكثرنا إنسانية وأكثرنا شجاعة وأكثرنا أصالة وأكثرنا حب للبلد وللعالم العربي. ما لازم واحد ينسى، ما كانت بس لبنانية عليها، كانت عربية. لكن مع رحيل علياء رياض الصلح، أية خسارة نزلت بلبنان. ربما يكفي القول إنه خسر حارسة استقلاله.